بتتذكر أغنية لاموني اللي غاروا مني؟ اليوم الثيم كلياته لاموني اللي غاروا مني، ثيم الليمون. عن جد كتير حبيته وحبيت اني انا اشتغله. هدول الستاندات الاكريليك طبعا تفصيل من محل. الشيدات والشمعدانات كمان اشتريتهم من موقع اونلاين على الانستغرام. ال background فصلتهم تفصيل عند المحل بيعمل الارمات. الليمونات هدول الصغار وحطيت الخضار وزعتهم بيناتهم. مش عارفة شو أقول لكم، بس هم فعليا من سوق الجمعة. أنا عارفة حتسألوني من وين من سوق الجمعة. فعليا هدول الخشبات كتبت عليهم شرفتونا وآنستونا ونورتونا، يلا يلا يلا. كل حنزلكم طبعا طرق الحلويات كلياتها، وحنزلكم طريقة السلطة لأنها هاي السلطة اللي فوق عجبت الكل. الثيم هيك حسيته بصراحة كتير حلو. الألوان فتحت النفس على الأكل. ضيوفي كتير انبسطوا فيه. طبعا السمبوسك اللي موجود هون أنا حشيته بالحشوة الهندية، ما بعرف ليه إنه أنا السمبوسك صايرة أحبه بالحشوة الهندية. قال يعني طب أنت حبيتيه وإحنا مش مهم؟ لا يعني الكل مهم okay، بس أنا هالمرة هاي عملته بالهندية. هاي نزلت لكم طريقتها، ما تقولوا ليش لا. شو رأيكم بالبوفيه؟ رندا طبعا دبت لي ورق العنب.